السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ النهاردة المطبخ حماتي هنعمل مع بعض العيش بالصدق. انا هعمل عيش بصدق وعيش بلحمة، بس انا هوريكم العيش بالصدق لاني انا ما عملتش معاكم عيش بصدق قبل كده، كنت عامله العيش بلحمة، فهنركز على العيش بالصدق اكتر. هنعجنوه مع بعض من البيت ونعملوه مع بعض ان شاء الله. دي المكونات قدامنا اهي، ادي الدقيق وادي السكر والخميرة والملح وزيت وصدق. برضو انا هحط عليه طماطم فلفل الوان احمر واخضر، وهحط جبنه تركي. الجبنات حسب رغبتك انتي، عايزه تحطي جبنات قد ايه على حسب ما انتي عايزه. ودلوقتي نروح مع بعض نحضر العجينه. انا مكونات العجينه الكيلو، بتحطي معلقه صغيره من السكر، معلقه صغيره من الملح، معلقتين خميره. انا هنا هضاعف الكميات عشان خاطر انا عامله اكتر من كيلو. وبتحطي برضو زيت 4 معالق على الكيلو، انا برضو مضاعفه علشان خاطر انا هعمل اكتر من كيلو. هتبدأ ان انتي تاخدي المكونات وهي ناشفه كده، تدمجيها مع بعض كويس جدا. بعد كده هتنزلي عليها بالزيت. انا دلوقتي اهو ابتديت ان انا ادمجها مع بعض، وهروح حاطه وراها على طول الزيت. برضو هخلي الزيت الدقيق كله يشربه كويس جدا. بعد كده هحط عليهم ميه دافيه، عشان الميه الدافيه بتبقى افضل، عشان كمان احنا حاطين الخميره على طول. انا اهو حطيت الزيت دلوقتي، هبتدي ان انا ادمجه مع بعضه كويس، وبعدين هروح نازله عليه بالميه. اديني انا كده ايه، ابتديت ان انا ادمج الزيت في الدقيق كويس جدا. بعد كده هنزل عليه ايه، الميه. احنا كده دلوقتي بندمغ الزيت في الدقيق. بعد ما هخلص بقى هروح نازله عليه على طول بالميه. بعد ما دمجت ده مع ده كويس، بصوا الميه حطها انا دافيه. هو هنا انا الدقيق خد معايا 3 كوبايات ميه. هو الدقيق بقى على حسب النوع هياخد معاكي ميه قد ايه، بس انتي لو هتعملي كيلو يعني مش هاخد اكتر من كوبايتين باذن الله. وهنا كده انا خلصت العجينه اهو، لميتها. شايفين طبعا الصينيه اكني ما فيهاش حاجه، وده كده ايه من نجاح العجينه، انك تعرفي ان العجينه طالعه معاكي كويسه. هغطيها بكيس نايلو كويس جدا، وهسيبها حوالي ساعه نص ساعه. هغطيها كويس وهسيبها وارجع لكم ان شاء الله بعد ما تخمر. كده اهو انا رجعت تاني بعد ما خمرت، سبتها شويه خمرت. شايفين بقت حلوه ازاي؟ بسم الله ما شاء الله، وطريه. وبصي لما بتمسكيها يعني كويسه بصراحه. انا ابتديت اقرصها بالشكل ده، كور كور كده. وهبدا ان انا اخد منها وافرد، هاخد من القديم وافرد. يعني من اللي انتي من اول واحده ابتديتي بيها هتبتدي ان انتي تقطعي. طبعا عشان الجو ساقع وكده العجينه متبقاش ناشفه، فانا غطيتها بالشكل ده. برش شويه دقيق على الرخامه او ايا كان انت هتفردي على ايه. برش شويه دقيق وببتدي ان انا افرد عليهم. انا معلش بس التصوير مش مظبوط قوي، علشان خاطر انا ببقى ماسكه بايد وبصور بايد. انا كده اهو انا ابتديت افرد معاكم. ادينا كده انا بفرد اهو. وهبدأ ان انا كل اللي هخلصه هحشيه عشان بس المكان. فانا اهو فردت ده، هبتدي ان انا احط فيه الحشو. هحط الصدق اول حاجة خالص، بس بتوزعيه كويس عشان ما يبقاش برضو في الحرف. هبدأ ان انا احط الصدق وعليه الطماطم وعليه الفلفل وعليه الجبنة التركي، وابدأ ان انا ايه هقفل. بس انا ايه عشان بصور
وبعمل، فالتصوير مش مظبوط والله يا جماعه. ادي الجبنه التركي انا حطيتها. عايزه بقى تعملي حامي، عايزه تضيفي انتي اي اضافات براحتك، دي حاجه حسب الرغبه. وانا اهو بعد ما قفلته بالشكل ده، انا عملته، حبيت فضلت ان انا اعمله كسندوتشات برضو لو معاكي طفله، يعني معاكي اطفال وكده، فالفكره دي تحفه. وانا رصيتهم في الصينيه بالشكل ده، وعملته كده بالشوكه علشان خاطر ما يقبش معاكي. وادي اهو بعد ما استوى طالع شكله تحفه وريحته جميله. ويا رب فيديو النهارده يكون عجبكم، واستنوني في فيديو جديد من مطبخ حماتي، ودايما مع بعض نعمل احسن واحسن ان شاء الله. باي باي.